وانا من الظهر وسهام اصد لهم. طلعوا ويا يهوده شواية الله عليك، وطلع ذاك الحكي المملوح موش لهم، اضم لهم حكي ويطلع بقد اضعاف واضمه وينكشف والنوب اضم لهم. طلعت مخاوش للحياة يا اخوان، والاعوج ذيلها طلعت تعود لهم، كنهم كيفوا من يوم طحت بضيج، وكنهم ما رضوا من يوم قمت لهم. انا ما ردت اسولف عنهم يكبرون ولا محتاجهم، بس ردت اقول لهم احمد بمرض بالنفس مو بالروح، وبالروح الحنينه ما يهمله. هذه الكلمات من ابداع الشاعر احمد الهلالي، وعذرا على الاطالة. الان انا وانتم والشاعر مروان البهادلي. الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهنئ صديقي وحبيبي مصطفى، وكما اهنئ الشاعر محمد رزاق لانه صلى السرى. صفا واقول لك هاي لا تقل بعدين، صفا واقول لك هاي لا تقل بعدين، لو تبقى اعزب دوم لو تاخذ اثنين. ما يسويها. انا اعتذر من صديق طلب قصيدة الحبيب، بس انا بين عوائل ما اقدر اقراها، اعتذر منك يعني. رسالتان، الأولى إلى من جعلوا نساءهم مصدر لرزقهم، والأخرى إلى السياسيين. الفل تترس إذان الناس، أريد سوالف تترس إذان الناس، وأفوت بعين الناس وأحكي بالواقع. أنا راح أجبركم اليوم تسمعوني، رحم الله والديك. أريد سوالف تترس إذان الناس، وأفوت بعين الناس وأحكي بالواقع. صدرها الفوق كاسد خلته لليل اللي يعوف أمه شرط هذا الصدر راضع. كل شي نشوف ليش نقلد العميان. اريد سوالف تترس اذان الناس، وافوت بعين ناس واحكي بالواقع. صدرها الفوق كاسد خلته لليل اللي يبيع امه شرط هذا الصدر راضع. كل شي نشوف ليش نقلد العميان، والاعمى بشوف قلبه ويعبر الشارع. تقل استر نثايا وهن مفضوحات بالظلمه وتشوف خيالهن طالع. اسد يا عين، اسد يا عين، تقل استر نثايا وهن مفضوحات بالظلمه وتشوف خيالهم طالع. اسد يا عين، كوم عيون بالغربيل، هواي عيون عنده وبيهن متابع. الما مستور ليش بذكره لبسه هدوم، ابن العاص كل ما ينذكر نازع. ترى البي عيب، ترى البي عيب لو يمشي بدرب عميان، يحس العيبه كلها الوادم تباوع. واللي يقضي الليل ويعاهرته من يموت، خلي الذب الاسود مرتب السابع. اكو من ماي زمزم شارب ومرتاح، اللي يقضي الليل خادم، اللي يقضي الليل ويعاهرته من يموت، خلي الذب الاسود مرتب السابع. ترى البي عيب لو يمشي بدرب عميان، يحس العيبه كلها الوادم تباوع. اكو من ماي زمزم شارب ومرتاح، واكو تلقاه شارب بالخمر ناقع. اكو من ماي زمزم شارب ومرتاح، واكو تلقاه شارب بالخمر ناقع. وما جامل لو انسئلون بالتفلان، مو بت بيت اقول وهي بتشارع. شنو ذنبه التقضي الليل تنزع ثوب، ياخذها اللي يقضي الليل بالجامع. مو كل اللي يصلن ما جامل لون سئلون بالتفلان، مو بت بيت اقول وهي بتشارع. شنو ذنبه تقضي الليل تنزع ثوب، ياخذها اللي يقضي الليل بالجامع. مو كل اللي يصلن ما يمرهن شوك، ولا كل بير يوسف تلقى بيه واقع. يعجبني التفاوت والنقد مريوت، ولا واحد يقول له هواي متواضع. قعد تاجر بصفة وانا شابع عوز، وقبل وياي كان بصفة بالرابع. طق اللي يطقك وقت الملاقاه، لا تتباهى ذا طقيت اللي فازع. البدس جنهم اذا خلوا بخيمهم باب، ويحسون بسجنهم. البدو سجنهم اذا خلوا بخيمهم باب، ويحسون بسجنهم حتى ذا واسع، عكس دارته وكل من بذنه قام يشوف ويحكي بكيفه لكن هو بس سامع. وانا كل اللي حكيته بعيني شفته هواي، ما حاكي حرف ما شايفه بواقع. ما اريد التحجب من تطب للبيت ومن تطلع تذب حجابها الرابع، خلصت النفس حصرات على التنباك. ما اريد التحجب من تطب للبيت ومن تطلع تذب حجابها الرابع، خلصت النفس حسرات على التنباك. انا بفكرة الغلطة حيل ما قانع، اذا طاحت عقل بالروس اذب الصوج، وغم عقال كل من راس ما رافع. تطوعنا حشد حد ما ترسنا القاع، ولمعنا على السواتر لمعة الياقوت. انهدم كم بيت عندنا وجينا متحلفين، وعلى الا جثثكم نبني بيها بيوت. يتمنا ولدنا واحنا ما ميتين، ابد ما جينا نرجع، جينا حتى نموت. ما نضيع فشق، ما نبذر الخشبات، بصناديق العتاد نسوي كم تابوت. عقلنا تظل قلاي تكون ننطل قاع، وعمايمنا تطيح وما يظل مبخوت. واللي يعوف الحرب يتخاذل من الخوف، نخليه يشد نطاقه بايد مرته بتوت. الحشد موجود لا تصرح تطب بغداد خدمتك، واللي يعوف الحرب يتخاذل من الخوف، نخليه يشد نطاقه بايد مرته بتوت. الحشد موجود لا تصرح تطب بغداد، لا تقنع المنجل بالقراب ويفوت. عندنا اطفال كانها جنود مو طلاب، تتمنى التفك تنباع بالحانوت. شو تقولون بينا العشنا بالجبهات، على ويانا ونطلع حقنا من الحوت. وعلى نخلي المقابر طابقين تصير، نظل نموت 10 وواحد الزاتوت. نتمنى بعلم نرجع نطب للبيت، ويتلقونا بهلاهل مو قلب مفتوت. وهاي اول حرب ما بيها طش شكليت، تطش ام اخوته اللي يرجع بتابوت. واخيرا الى سياسي العراق وسياسي مدينتي حصرا، رحم الله وديك. من فياي النخل ركز وشوف القاع، من فياي النخل ركز وشوف القاع، بدله مرقط على القاع مطبوعه. انا ويا الوطن ضد السياسيين، كذبكم على الشعب مو صار موسوعه. غشيم وامنت خشبه بحلقة النور، ولبست المعاضد بيد مقطوعه. مثل ذيك التحب الغامز لها بعين، النوب اعور طلع وسنين مخدوعه. صدوا ببيت فارغ، غشيم وامنت خشبه بحلقة النور، ولبست المعاضد بيد مقطوعه. مثل ذيك التحب الغامز لها بعين، النوب اعور طلع وسنين مخدوعه. صدوا ببيت فارغ ما تكض جفوف، يطق براسي يا الجاي مشروعه. ارضك يعني عرضك وانتم تبيعون، ارض بعتوا عرض والقصه مبيوعه. ابنكم بالهدوم ضلوعه مطبوعات، وابن على السواتر طابع ضلوعه. وابوي شماغه كان يغطي بيه الاجتاف، لان دشداشته بصف جيبه مرقوعه. وذاك العاف حنته، ابوي شماغه كان يغطي بيه الاجتاف، لان دشداشته بصف جيبه مرقوعه. وذاك العاف حنته وزفه ملك الموت، على قبره مشوا وشعلوهن شموعه. وذاك الرد قميص الاهله بالتابوت، شاف امه وقميصه نزلت دموعه. وذاك القلب وارجع بعد الاسبوع، سنتين انتظر ما خلص اسبوعه. صير اعور ولك خاطر كريم نقول، لا عندك كرام لا عين مشلوعه. تذب براسي يوسف جي صرت لكبير، ولا كن المدينه بصيت مرفوعه. على طولك فطر ما تصير جامه ببيت، عيب نشوف جامه ببيت مصدوعه. انا لسان المدينه واحكي على المكشوف، انا منحكي السوالف باذن مسموعه. واذا قصوا لسان احكيهن بنظرات، لا اشوف انها تظل بعيونه مطبوعه. واذا شالوا عيون ارسمهن بلا شوف، وافضحها الحقائق كل من ونوعه. من نعمه صرت لاقان ضم الجفوف، شلون يقود اعمل ايده مقطوعه. ترى خيام البدو بلا باب مستورات، ولا عندهم سمعنا بنيه مرجوعه. اللي عندها احنا قضيه وتعتني المسؤول، بجفوف الحرس كل ساعة مدفوعة، ويمسوها بشرفها الما وراها رجال، شرط لما تطب ثياب منزوعة، خايف لا تطيح القاع على الميتين وتطيح الارض ما تبقى مرفوعة، منحكيهن اخاف اطفالي يتيتمون، وعلى براس السوالف كلها ممنوعة.